واخيرا الفيديو اللي كيتسناه كلشي، ال marketing وال sales. الغلط ديالي الصراحة وعدتكم بهذا الفيديو هذه 6 شهور، ولكن كان خاصني نمشي نركز على واحد ال brand وشي business كنا خدامين عليهم. دابا الحمد لله كلشي غادي مزيان، غادي نحاولوا نرجعوا اليوتيوب بقوه. اول فيديو غيكون هو الوعد، ال marketing وال sales، les bases اللي غيعلموكم كيفاش تقدروا تدخلوا هاد les bases اللي غنعلمكم في creative، product page ولا landing page حتى ال thank you page، باش تهبطوا ال cost ديال ال ads، تقنعوا ال customers حسن، تفهموا ال customers حسن، وتطلعوا من ال confirmation وال delivery. هادشي هي القوة ديال ال marketing وال sales، وداكشي اللي غادي نهضروا عليه اليوم. غادي ندخلوا شوية ال PC، وكما غادي تشوفوا معايا هنا في ال PC داير document خاوي. document خاوي ماشي حيتاش ما كنحترمش الوقت ديالكم ولا حيتاش ما باغيش نوجد document خاوي، حيتاش نتوما كما عارفيني ضد داكشي اللي كيتقرا في المغرب. وشنو كيتقرا في المغرب؟ المغرب كتقرا فيه copier coller، هز هاد ال prompt، هز هاد الفيديو، هز هاد ال texte، دير هادي، دير هادي، وغتجيب ال sales. انا ما بغيتش نبقى ندير الفيديوهات بحال هاد الطريقة من هنا لقدام. ديما غنبدا بداكشي خاوي باش غنديرو قدام الكاميرا قدامكم، كلشي غيشوفني كيفاش فكرت، علاش فكرت هكاك، كيفاش وصلت لديك الفكره، حيتاش ما بغيتش الناس اللي غيخرجوا من هذا الفيديو يخرجوا كاملين عندهم واحد السكريبت ولا واحد الطريقة ديال الخدمة اللي غيمشيو كلهم وغيطبقوها. donc باش ما نطولوش بزاف، خلينا نبداو اول حاجة بالسؤال الكبير: علاش غادي يشري عندنا ال client؟ شنو هي الحاجة اللي غادي تخلي الواحد يشري؟ اول حاجة هو باننا غادي نحلوا ليه شي مشكل، وباش غنحلوا ليه داك المشكل خاصنا نفهموا ال client ديالنا هو الاول. وال client ديالنا باش كتفهموا؟ اولا خاصنا نعطيو شي مثال في هذا الفيديو، نعطيو شي مثال اللي غادي نمشيو به، ناخذ شي produit كما كان. انا الصراحة جاي ما موجد لا produit لا والو، حيت بغيت داكشي اللي في راسي نديرو قدامكم هنايا live باش تشوفوا كيفاش كتمشي عملية التفكير من غيشوف ال client ال ads ديالكم حتى يوصل لل thank you page، ومن بعد غير confirmation، delivery، داكشي خدمتكم. donc اول سؤال غنسولوه هو شكون هو ال client ديالنا؟ شنو بغى؟ كيفاش غادي نقنعوه؟ علاش خاصو يثيق فينا؟ هادو اسئلة بزاف الصراحه، ماشي سؤال واحد. نحطو شي produit هنايا، مثلا produit اختاروا مثلا acné cream، مثلا كريم ديال الحبوب ديال حب الشباب. غادي نمشيو، normalement هادي خاصك تمشي تقلب ديال بصح، حنا هنا ما غاديش نمشيو نقلبوا. normalement اي produit بغيتي تخدم عليه خاصك تفهم ال client ديالك هو الاول، شنو هو المشكل اللي عنده، باش كيحس، واش ما كيبقى فيه الحال فاش كيشوفوه صحابو عنده الحبوب مثلا. بالنسبة لهذا ال produit، اي حاجة متعلقه ليه بحياته اللي غتخليك تستعملها في السكريبت ولا في ال marketing ديالك ولا في ال emotions اللي غتدخل، سواء في ال landing page، سواء في السكريبت، سواء في thank you page، اللي غادي تخلي هذا ال client هذا يشري من عندك ويثيق فيك. donc acné cream غنقولوا حنا problem، شكون هي ال target؟ بعدا غتختار ال target، حيت تقدر هذا تبيعو للعيالات، تقدر تبيعو للدراري، تقدر تبيعو لاي واحد. حنا غادي نمشيو، هادشي خاصك تقلب عليه، خاصك تقلب على شنو هي اكبر target عند هذاك المشكل اللي عندك، حيت انت ما غاديش تبغي تبيع خمسة الناس ولا ستة الناس ولا شوية ديال الناس، 5% مثلا ديال ديك الدوله، غتبغي تبيع الاغلبية ديال ديك الدوله. donc شنو غادي تمشي دير؟ غادي تمشي غادي تقلب على كنا هاد الناس هما هاد المشكل ديال ال acné بزاف. حنا غنمشيو دابا غير بلا ما غنقلبوا حتى هذيك خدمتك. وخدمتك بعدا فين غادي تقلب؟ غتقلب تمشي تيك توك، طابي هاد الكلمات، طابي اي كلمة عندها علاقة بال produit ديالك، الحبوب، حب الشباب، اي لغه، acné، اي لغة في الدولة فين كنتي خدام، وغتشوف الفيديوهات اللي كيخرجوا لك فيهم بزاف ديال ال like وبزاف ديال ال views، غتعرف هذاك هو المشكل اللي عند بزاف ديال الناس. من بعد غادي خاصك غير كيفاش تانتيغري داكشي في ال script وتانتيغريه في ال landing page ولا product page ولا thank you page ولا اي حاجة خدام بها. donc حنا نقولوا ال target ديالنا هو، غنكتب بالدارجة باش كلشي يفهمني، حب الشباب عند العيالات، women، في سن متاخر. زعما داك المهم المراوات اللي كيجيو حب الشباب في واحد السن، ماشي jeunes، ماشي شابات، ماشي داك ديال المراهقين، اما كيجيهم بعد الحمال ولا كيجيهم، المهم كيجيهم شي وقيتات اللي متاخر اللي ما كيتسناوش وما كيتحيدش لهم. نقولوا مثلا شنو هما ال pain points ديالهم؟ شنو هما المشاكل اللي كيحسوا به؟ ما غيكونوش تايقين في راسهم، غيكونوا كيحشموا قدام الناس. كاينين بزاف ديال الناس شنو كيديروا، وهادشي غادي تكون شفتيه ولا تقدر تكون تديرو حتى انت، هو كاين اللي كيبيع ال features وماشي ال benefits. هذا غلط. شنو كنعني بال features وماشي ال benefit؟ ال features هو تقول لهم انا هاد ال power bank اللي كنبيع ليك دابا عنده la charge طويله. عنده واحد ال prise تقدر تديرو في اي بلاصة في الدار، عنده هذا الشكل وهذا ال design واعر، صغير، تقدر تخشيه في جيبك. وهادو ال features، هادو شنو هما الحوايج اللي كيتميز بهم ال produit. ال benefits، خلينا نهضروا على ال benefits. ال benefits هي فعوض ما غادي تقول لي عطينا، نمشيو نعطيو مثال، نكملوا مع ال power bank. بدينا بال power bank، نعطيو مثال. كما قلت لك، فعوض ما تقول لي كيشد la charge وكيدير وصغيور وتخشيه في جيبك وكذا، لا، غادي تمشي غادي دير هاد ال recherche اللي هضرنا عليها في الاول ديال شنو هو ال produit. acné cream، okay، غادي تكتب سميت ال produit ديالو، لما بغيت نبيعو. فهاد لما بغيت نبيعو، مثلا غادي تمشي غادي تقلب على شكون الناس اللي يقدروا يحتاجوا ال power bank. مثلا الناس اللي كيسافروا بزاف، الناس اللي عندهم شي خدمة بعيدة على الدار ولا كيمشيو للصحراء، ولا الناس مثلا هذه كاينه في الخليج بزاف. وانت على حسب الدولة ديالك. داكشي علاش تنقول لك سير قلب، قلب مزيان. خاصك تفهم ال produit وال client اللي غيبغي يشري داك ال produit اكثر من ال client، وال produit تفهمو اكثر من اي واحد، الا بغيتي تكون ناجح في ال marketing وفي ال sales ديالك. وهادشي كينطبق لا produit physique لا service لا اي حاجه. غادي تفكر هنايا هي فين غتحط ال pain points ديالو. ال pain points ديالو غتقول مثلا هذا يقدر يديشارجا ليه التليفون وما يقدرش يعيط لمرتو، ما يقدرش يعيط لمو، ما يقدرش يعيط لولادو، المهم عائلته en général، وهذا مشكل كبير جدا. ولا نعطيو مثال واحد اخر، هذا دابا غير كنفكر. انت تقلب، كما قلت لك، انت قلب، انت ما تقدرش، انا تنقدر دابا. هاد الاولى ما قدرتهاش. الثانية اللي غنقول دابا هي مثلا تقدر طرا لك شي حاجه، شي كسيده ولا شي حاجه، الله يحفظ، طرا لك شي حاجة ويكون التليفون ديالك مديشارجي، حيت انت اصلا مسافر ولا شي حاجة وما عندكش باش تشارجي. هنايا كتولي كتلعب على ال pain points، كتولي تتلعب على ال security ديالو، حيت هذه ديال دير كسيده راه داخله في ال security ديالو، كتخلع الناس، راه كيخافوا على راسهم ويخاف يدير كسيده. تقول ليه دير كسيده، يا ربي السلامه، غادي تخلع وبزاف د الحوايج، وغتقول له اللهم تكون عندك هذه. غنكملوا، حنا دزنا دابا من ال benefits وال features، من بعد غنرجعوا كما قلت لكم نعطيو امثله. خلينا نهضروا على les bases. شنو هما les bases ديال ال marketing وال sales اللي خاصهم يكونوا عندك في الفيديو ديالك، في ال landing page ديالك، في كلشي؟ دابا مثلا نهضروا على السكريبت. اجي نهضروا على السكريبت باش نقدروا نديروا واحد ال plan. هو غنديروا سكريبت، غنديروا هنا product ولا landing page فين كيمشيو، وهنا غنديروا thank you page. تبعين معايا الشباب؟ ديروا بحال هكا السكريبت. اول حاجة خاصنا نهضروا عليها، المهم هنايا راه غنخلط لكم بزاف د الحوايج، ماشي غير ال marketing وال sales، غندخلوا في ال marketing وفي ال sales وكيفاش الناس دابا ولاو كيتعاملوا مع ال ads. المهم غنحاولوا نهضروا على هادشي شاملا. صراحة ما عرفتش شحال غيطول هذا الفيديو، نقدر ندير فيه جوج ديال les parts، واحد اللي غنهضر على ال basics ديال هادشي اللي غنديرو اليوم، والثاني غنديروه تطبيقي ديال هادشي اللي غادي نديرو. واخا حتى اليوم غنديرو شوية تطبيق وغنقادو السكريبتات وغنديرو بزاف د الحوايج، ولكن الاخر نحاولوا نقادو نديرو فيه فيديوهات ولا نديرو في الفيديو ديال ال branding store، branded store video، ندير فيه نطبق فيه هادشي اللي غنكتبو هنا في ال product landing page وال thank you page، ونديرو واحد الفيديو مثلا خاص بكيفاش تقاد creative UGC وكيفاش تيديتيها وكيفاش تدخل فيها هادشي كامل اللي غنهضروا عليه. كاينه واحد الحاجة مهمة اللي خاصنا نردو معاها البال، هي ال ad resistance. شنو هي هاد ال ad resistance؟ هي مؤخرا، وماشي مؤخرا، من منين بداو كاين الناس كيبيعوا في الانترنت، واحد الوقيته بحال قلتي الناس ولات عندهم واحد résistance مع الاشهارات. الا عرف واش الفيديو ديالك اشهار من 3 الثواني الاولى، هو حيت هو شنو جاي يدير في ال social media؟ جاي يدوز الوقت، جاي يضحك، جاي يشوف شي فيديوهات، جاي ينشط مع راسو، ال entertainment جاي لهادشي علاش جاي لل social media. وهو غتلقاه تربات فيه واحد ال ad resistance، وهذه غتكون عندك حتى انت. مثلا الا لاحظتيها في راسك بانه معاك كتشوف شي ad كدوزها كطير، حيت كتعرفها ad صافي وكدوزها. هذه خاصك تجاوزها، خاصك تنقزها. وكيفاش غادي تنقز هذا الشيء؟ هو في الاول السكريبت ديالك ما خاصوش يبان بانه ad. هذه هي اول حاجة خاصك دير. وهذا الشيء كيفاش غادي ديرو؟ وما غاديش تجي وغادي تدخل وغادي تبين ال produit هو الاول، لا، ما تبينش ال produit انت، ما تبينش كاع ال produit في 3 الثواني الاولى. 3 الثواني الاولى لاش مديوره؟ بانك غادي تهضر مع داك ال pain point بالضبط اللي كيحس به داك الانسان، اكبر pain point كيحس به داك الانسان اللي مشيتي ودرتي ال recherche ديالك ولقيتيه، غادي تهضر معاه في هذاك ال pain point. Une fois غتهضر معاه في داك ال pain point، واخا تكون عنده ديك ال ad resistance واخا كذا، غادي تكبر les chances، تكبر الفرصة بان خونا فما غاديش يسكرولي وغادي يسمعك اكثر. حيتاش هضرتي ليه في واحد الحاجة اللي كضرو واللي كيحس بها يوميا، وما بان ليه لا produit بغى يتباع، ما بان ليه والو، بان ليه غير مثلا واحد ال UGC ديال واحد الشخص تيقول ليه الا كنتي كتعاني من هادي، ولا عقلتي فاش مشيتي للصحراء وطرات لك هادي، ولا عقلتي فاش déchargea ليك التليفون وانت داير كسيده، ولا تصور معايا déchargea ليك التليفون وانت داير كسيده. شي حاجة اللي تيبان ليه واحد كيهضر معاه كيما مولف الفيديوهات. خاص الفيديو ديالك يبان natif لديك ال plateforme اللي كتطلق فيها ال ads. مثلا غتمشي غت scroller شوية في تيك توك، غادي تشوف الفيديوهات كيفاش كيبانوا. كيبان لك فيديوهات عادي مصورين بالتليفون، واحد كيهضر، واحد كيصور غير شي حاجة في يديه، كل واحد اش كيدير. ولكن فاش كتوصل مثلا ال ads ديال الشركات الكبار، كيبان لك داكشي édité، داكشي cinématique، داكشي واعر. انا داكشي الصراحة كندوزو كنطير. انت خاصك تبان، ما خاصكش تبان بحال دوك الشركات الكبار اللي كيديروا داكشي، هما عارفين علاش كيديروا داكشي، هما مسوقين ال awareness ويعقلوا على سمياتهم بزاف ديال الناس. انت خدم، انت اللي باغي دير دابا هي تبيع، باغي انت direct تمشي والناس يشريو عندك. انت دابا ما كدير ماشي في stage ال awareness وما كديرش ال awareness، donc الفيديو ديالك خاصو تحس به بانه natif لذاك ال plateforme وما يحسش براسو بلي scrolla ولقى ad، scrolla ولقى واحد ال UGC كيهضر معاه في ذاك ال pain point الكبير ديالو. هذه هي الاولى. donc اول حاجة scroll stopper hook، platform native. شنو عنيت بهذا الشيء؟ هو hook ما غاديش تخليه يزيد ي scroller وتتشبه لداك الفيديوهات اللي كيتحطوا في ال plateforme. هذه ال hook. شنو غادي يكون فيها؟ غادي تهضر فيها على ال pain point. خليوها في ال hook حيت حنا دابا في ال hook. pain point، وغنزيدو هنا the biggest pain point، اكبر pain point عنده، هو اكبر مشكل عنده. من بعد une fois غادي تهضر معاه في اكبر biggest pain point عنده، ها هو دابا دخل معاك الفيديو، hookيتي، تهضرتي ليه في شي حاجة اللي كتخصو، اللي كضرو، حس براسك فهمتيه، حس براسو داك المشكل اللي هضرتي عليه عنده. donc دابا خاصك تدوز معاه لشنو؟ الاقناع. انا غنعطيكم دابا في هذه احسن structure اللي كتجيني انا ديال الفيديوهات، وفي كل وحده غادي نكتب فيها شنو هما الحوايج اللي كيعاونوا باش الواحد يثيق فيك، باش تطلع l'autorité، باش بنادم يشري من عندك. Donc ندوزو scroll stopper hook. انا اكبر حاجه، احسن structure هي هذه اللي غنوريكم دابا. هي من بعد، بلاتي نكتبوها، hook problem. ندير اللقطة الثانيه، shot جوج، تاكيد ولا تكبير من ال problem. هنا بحال كتزيد تاكد من ال problème وتتكبر من ال problème. احنا غادي نعطيو شي مثال من بعد ونهضروا على هادشي كامل. shot 3، intro product. هنا فين غادي تعرف على ال produit ديالك. shot 4، benefits. benefits هنا في مع، المهم هادشي كله غادي نديروه في سكريبت وغادي نشرحو مزيان. shot 5، authority مع ال social proof. shot 6، هنايا غنزيدو biggest benefit. هنايا ال shot الاخرى غنسميوها CTA، غادي يكون فيها ال call to action كما سميتها CTA، وغيكون فيها scarcity. donc voilà، هنايا عندنا بزاف ديال الحوايج علاش نهضروا. اولا ال pain point، ال problème هضرنا عليه شنو هو، هو تتلقى عليه شنو هو اكبر مشكل كيضرو، ومن بعد تتكبر منه. مثلا كيفاش غادي تكبر ولا تاكد ال problème؟ مثلا غتقول ليه انت عندك حب الشباب. انا دابا تنعطيو غير مثال، من بعد غندوزو للسكريبت اللي غنحاولوا نكتبوا شي سكريبت احسن من هادشي اللي كنقول دابا. دابا غير باغي نوصل الفكرة. عندك الا كان عندك حب الشباب مثلا، هذه هي ال hook. الا كان عندك حب الشباب، هذا الفيديو ديالك. من بعد غادي تكبر الموضوع باش تكبر من المشكل. تقدر تكبر المشكل ولا تاكد من المشكل. كي غدير ليها؟ مثلا نقولوا اختاريتي تاكد المشكل، تقول ليه راه بزاف ديال، مثلا قلنا المراوات اللي متقدمين شوية في العمر وجاوهم زعما متاخرين، جاوهم الحب الشباب متاخر، بزاف ديال المراوات. اللي تيعانيو من حب الشباب في وقت متاخر من العمر، وعياو مع الحلول وما لقاو حتى حل. هنا زدتي كبرتي المشكل، وبحال حسات بك صافي كتهضر معاها، قلتي ليها انتي كتعاني من حب الشباب. الا كنتي كتعاني من حب الشباب، هذا الفيديو ديالك، راه ماشي غير بوحدك، راه بزاف ديال العيالات كيعانيو من حب الشباب في وقت تيجيهم متاخر في حياتهم، وكيحاولوا مع جميع الطرق وما كيلقاوش ليه الحل. هنا راه دخلتي معاها وحسات براسها صافي الفيديو كيهضر معاها، كبرتي ليها المشكل ولا اكدتي ليها المشكل، حسات براسها ماشي بوحدها. هضرتي معاها، قلتي ليها المشكل، حسات براسها باللي راه ماشي بوحدها، بزاف كيحاولوا، حيت حتى هي راه غالبا، شوف، نقدروا نقولوا 99% الا كانوا عندها حب الشباب راه حاولات. الا تفرجات في الفيديو ديالك وكاتها ال hook، يعني باقي عندها حب الشباب وراه حاولت تلقى ليه الحل وما لقاتش الحل. داكشي علاش كتفرج في الفيديو ديالك ديك الساعه، وانت زدتي اكدتي ليها داكشي اللي في راسها. وهادشي راه بصح، بزاف ديال البنات كيحاولوا يلقاو الحل بزاف ديال المشاكل اللي عندهم، سواء التجميل، سواء المكياج، سواء الشعر، سواء حب الشباب، سواء اي حاجه. كاين اللي كيجرب شي حاجة كتخدم ليه، كاين اللي كيجرب شي حاجة ما كتخدمش ليه. انت نقولوا عندك produit كيحل هذا المشكل بصح، donc هضرتي ليها على ال problème، كبرتي ليها بالمشكل ولا اكدتي ليها المشكل. نقول نعطيو مثال حتى ديال نكبروا من المشكل. دابا نعاودو عاوتاني ال hook من الاول. انت الا كان عندك حب الشباب، هذا الفيديو ديالك. وحب الشباب الا ما عالجتيهش قبل الوقت يقدر يتفاقم ويبقى لمدة اطول، مثلا يقدر يبقى لمدة طويلة وكنتي تقدري تعالجيه في قل ديال الوقت. غير مثلا حنا دابا ما كنقلبوش على script parfait، حنا من نساليو ونمشيو نكتبو سكريبت، حنا دابا تنوصلوا غير الفكره. من بعد غادي تهضر على ال produit ديالك، وفاش غتهضر على ال produit ديالك غادي تعطيه قيمه، تعطيه قيمه. وبزاف ديال الناس مثلا كما قلنا هذه الشوط الثانيه، حنا باقيين دابا في الشوط الثانيه، بزاف ديال الناس جربوا بزاف الحلول وما لقاوش الحل. داكشي علاش هذا ال produit، سمي ال produit ديالك. واحسن حاجه، شوف، احسن حاجة انا كتجيني، سواء مثلا الا كان عندك produit gadget ولا cosmétique، gadget ولا cosmétique ما كيهمش، غادي تعطيه قيمه. كيفاش غادي دير تعطيه قيمه؟ الحاجة اللي غادي تقدر تعطي واحد l'autorité والثقة لل produit ديالك هي علاش الا عطيتيها غير سميه، مثلا قلتي ليها واحد ال produit سميتو ما عرفت سميتو كريم حب الشباب، علاش هاد ال produit ديالك كريم حب الشباب واعر وكذا، عطية شي قيمه. وكيفاش غادي تعطي produit ال cosmétique مثلا l'ingrédient، وكيفاش غتعطي القيمة لشي produit gadget مناش مصوب. مثلا انا غنعطي غير مثال، تقدر انت تلقى شي حاجة اللي بصح اللي في ذاك ال gadget انت كتعرفو مزيان، اللي فيها شي قيمة اللي معاها غيسمعوها غيقولوا اه بصح هاد العبارة بصح كتعاون. حنا خلينا دابا نكملوا مع هادشي، مع هاد الامثلة باش تفهموني مزيان. donc تاكدنا المشكل بزاف. هذا الفيديو الا كنتي كتعاني من حب الشباب، هذا الفيديو راه دار ليك. بزاف ديال العيالات كيجيو حب الشباب متاخر، كيجربوا بزاف الحلول، حتى حاجة ما بغات تخدم ليهم. داكشي علاش هذا ال produit هذا اللي هو produit مقاد بالنياسيناميد مثلا، اللي النياسيناميد اللي هي مادة معروفه، احنا كبرنا من ال produit وعطيناه قيمة اللي هي مادة معروفه. غندوزو لل benefits دابا. ال benefits اللي هي مادة معروفة كتعالج وكتحيد حب الشباب مع الا بقيتي كتستعملها في هذه المدة وفي هذه المده. دابا انت خاصك تقلب على ال produit ديالك وتكون عارف شنو كيدير باش ما تعطيهش وعد كاذب، باش تكتسب الثقة ديال ال client، حيت الا كسبتي الثقة ديال ال client غادي يعاود يجي ويشري من عندك. فاش غيسالي ال produit غيعاود يجي ويشري من عندك. الا كانت مثلا produit خاصو مثلا يداوم عليه واحد شهر، وانت ال produit ديالك شي سالي في سيمانه ولا 2 سيمانات، عندك مثلا 30 مليلتر تتسالي دغيا، غيشري من عندك. الا كان ال produit الا نقولوا ال produit ديالك كيقضي الغرض من المرة الاولى، غادي واخا هكاك الا عطيتي وعد وكان ال produit ديالك بصح خدام، فاش غتعاونك هادي؟ الناس اللي شراو من عندك غيمشيو غيقولوا لصحابهم صحاباتهم، يقولوا لهم راه، يقولوا لها كيفاش حليتي هذا المشكل ولا شنو هي هذه اللي عندك، هذه راه شريتها من هذا ال site، راه كذا، راه شنو كدير وشنو كدير، والله الا عاونتني وشنو كدير. هادشي علاش مزيان تكون فاهم ال produit ديالك، وفاش تجي تخدم على شي produit تخدم على شي produit اللي vraiment غيحل داك المشكل، باش الناس يعاودوا يرجعوا يشريو، يعاودوا يشريو، يعاودوا يشريو. حيت الا بغيتي ال business، الا كنتي باغي هنايا تتقلب على تقاد business اللي غادي يطول وغيكبر وشوف، هذه هي الطريقة الوحيدة باش يكبر ويطلع ال business ديالك وما تكونش خدام في داكشي ديال الضرب وهرب، هي يكون ال produit ديالك مزيان. مزيان كتعني بها اما. الا كانت شي حاجة كتشرى وكتعاود تشرى، بحال cosmétique ولا بحال شي حاجة ديال الماكياج، شي حاجة اللي كتشرى وكتعاود تشرى، اللي كتسالي، الناس خاصهم يشريو ويعاودوا يشريو. هنا كتعرف عندك produit مزيان. ولا الا نقولوا مثلا عندك تتبيع شي حاجة high ticket، شي gadget غالي اللي كيشريوه مرة واحدة وكيبقى لهم تقريبا مدى الحياه، ولا كيبقى لهم 5 سنين. هنا ما يمكنش تحسب واش واحد ديال واحد مثلا 5 سنين، ما يمكنش تبقى عاقل عليه وتشوف من بعد 5 سنين واش عاود رجع شرا. هنا غادي تبدا تشوف بانه الناس كيجيو كيدخلوا لل site ديالك وكيشريو، ما كيدخلوش من جهة ال ads. حيت هادشي الا كنتي خدام ب Shopify ولا اي plateforme، هادشي ضروري حتى هو تكون كتراكي واش الناس كيدخلوا. كاين الناس اللي كيجيو عندي من جوجل، ولا كاين الناس اللي كيجيو كيمشيو كيقلبوا عليا في جوجل organique، ولا كاين الناس اللي كيطابيو ال site direct، ولا كاين الناس اللي داخلين من واتساب. حيت الا كنتي داير Google Analytics وبزاف الحوايج، كتعرف منين جايين الناس، واش من Google organique، واش مثلا تصيفط لهم lien تبارطاجا معاهم في واتساب، تيليجرام، فيسبوك، انستغرام، شي حاجه. كتشوفوا هاد خونا راه داخل من message من واتساب مثلا. هنايا كتعرف بلي عندك واحد ال business، وهذا هو الهدف ديالنا، هو تقاد شي حاجة اللي الناس غيرجعوا غيشكروك عليها وغيهضروا الناس واحد اخرين عليها. وهذه غتعاونك بزاف، حيت شوف، اي produit كان عندك راه ضروري هكا معروف، راه ال cost في الاول فاش غتجيبو غيكون زوين. واخا تخدم ال marketing مزيان، وديما غتكون انت تخدم ال marketing مزيان، غيكون cost زوين، ولكن في واحد الوقيته ال cost غادي يبقى غادي وكيطلع. واحد الحاجة واحدة اخرى من غير هادي، نقولوا مثلا انت غادي طالق، نقولوا حنا ما تيطلعش ليك ال cost، يلا نمشيو معاك في هذه الفكره، نقولوا طلقتي شهر ديال ال ads، الشهر اللي من بعد الا حبستي ال ads ما غاديش يبقاو ال sales. هنا غتكون عارف راسك بلي راك خدام ضرب وهرب، وما خدامش شي حاجه، شي business اللي تقدر تطلق ال ads هذا الشهر، والشهر الاخر تقدر نقولوا قللتي من ال ads، غيبقاو ال sales كيجيو، حيتاش واحد سالى ليه ال produit باغي يشريه، وحده قالتها لجوج صحاباتها، واحد حتى هو قالها لصاحبه. وهنايا فين كتبني business. هذا هو ال business، وهذا هو اللي غيطول لك، وهذا هو اللي غيضرب لك الفلوس بزاف، وهذا هو اللي غتحارب به واخا يطلع لك ال cost ال ads. حيتاش كلنا عارفين بلي ال cost ال ads كل مع الوقت وانت كتبيع في ذاك ال market وكاينه ال concurrence وكذا، كل ما غتطلع ال cost ال ads. ولكن كان عندك produit واعر، تتبني business ولا تبني brand اللي من بعد تقدر ترجعو brand. من بعد غادي نهضروا على brand store في الفيديوهات الجايين، وبزاف الحوايج اللي كيفاش تخلي بنادم يشري. المهم هادشي غنهضروا عليه في الفيديوهات الجايين اكثر. خلينا دابا مع ال marketing. ال benefits، انت قلنا هنا عارف انت ال produit ديالك شنو غادي يدير. ماشي غادي تجي هنا في ال benefits وتقول ليه راه كما قلنا قبيلة راه هذا ال produit هذا مصوب بهذا المكون وغتسكت، لا، ولا ال packaging ديالو زوين، ولا كيشد la charge، ولا لا لا. benefits هنايا فين غادي تهضر على المشكل اللي كيحل، logique. هنا غتخدم شوية ال logique plus ال emotion اللي كيحل. مثلا حب الشباب، حنا فين وصلنا دابا؟ داكشي علاش كاين هاد، داكشي علاش تنصحك بهذا ال produit. حنا مثلا نقولوا حنا في intro product، داكشي علاش كنصحك بهذا ال produit ديال حب الشباب، ضد حب الشباب، مقاد بالنياسينامايد اللي هي مادة معروفه. وهنا غندوزو للشوط الرابع اللي هي benefits، اللي هي مادة معروفة كتخلص من حب الشباب. مثلا في هذه المده، الا داومتيها في مده 14 يوم مثلا، حنا غنقولوا هذا ال produit هذا تيحل ديال المشكل ديالنا في 14 يوم. هنا عطيتي ال logique في 14 يوم واللي غيخليك ترجعي الثقة في نفسك. هادي شوف دابا هنا انا غير كنهضر دابا، انا مازال ما قلبتش على هذا ال produit. هنا فين خدمتك تقلب على ال pain points باش كيحس داك الواحد، واش ما بقاتش كتعجبها راسها داك مثلا ديك المراة، واش كتشوف راسها في المراية ما كيعجبهاش الحال، واش ولات مثلا ما بقاتش كتحس براسها زوينة قدام راجلها، ولا ما بقاتش كتثق في راسها قدام الناس فاش كتخرج لبرا. اللي غيعاود يرجع لك الثقة في النفس ديالك، وتشوفي في راسك في المراية وتحسي بهذا الشعور وتحسي بالثقة في النفس، ولا اللي غتعاودي تحيي نظره زوينة اللي كان كيشوفك فيها راجلك النهار تزوجتو. هنا راه غير كنعطي امثلة باش توصل لكم الفكرة ديال شنو هي تبيع بال logique وبالمشاعر. ضروري كان خاصني ندير هذا السكريبت وهذا ال product page وكذا، حيت هنايا كنت غنبقى تنهضر في الخوا ما غاديش تفهموني. donc كان خاصنا نعطيو امثلة باش ندوزو بمثال بمثال وتقدروا تفهموني اكثر. قلت لكم هنايا غادي تهضر على المشكل اللي كيحل. هضرنا على ال logique، علاش جاي داك الواحد، شنو هو المشكل اللي عنده، هو حب الشباب. donc قلنا ليه كيحيد لك حب الشباب في هاد الوقيته وفي هاد الوقيته الا داومتي. هذه الاولى سالينا معاها. وغيرجع ليك، هنا فين غدوز المشاعر، وغيرجع ليك الثقة في النفس والنظرة ديال الزوج ديالك غتعاود ترجع بحال النهار الاول. حيت انت غتكون مشيتي قلبتي، قريتي les commentaires، غتلقى مثلا غير حنا دابا انا تنقدر، انت ما تقدرش، انت سير قلب. انت غتلقى مثلا بانه داك السيدة ولا بزاف les commentaires كيقول لك ما بقيتش كنحس براسي زوينه، ما بقيتش كنقدر نشوف راسي في المرايه، ما بقاش كيشوف فيا راجلي بحال الاول، راجلي كيتشكى. ما غير مثلا تقدر ما تقولش هاد الهضرة كامله، ولكن غير راجلي حتى هو بقى تيحاول يلقى معايا الحل وكيتشكى. انا غتعرفها باللي باغية تبان زوينة قدام راجلها، وغتقدر تدخل ليها هاد ال émotion اللي هي حقيقية واللي هي بصح غادي تفك الا انت بعتي ليها هذاك ال produit اللي كيحل داك المشكل. غتحيدوا ليها حب الشباب وغتولي كتحس براسها زوينه، وغتولي راجلها ما عندوش معاها مشكل، واخا يكون ما اصلا ما عندوش معاها مشكل، ولكن هي هادشي اللي كيسحب ليها وانت هادشي اللي غتقول ليها وصافي، كلشي غيخرج فرحان من هاد المعادله. انت بعتي produit اللي كيحل المشكل، win-win. انت بعتي produit اللي كيحل المشكل، دخلتي profit ديالك، وهي بعتي ليها واحد ال produit اللي كيحل ليها واحد المشكل logique اللي عندها، اللي هو حب الشباب، وكيحل لها واحد المشكل عاطفي ولا émotionnel اللي عندها، اللي هو النظرة ديال راجلها، كيفاش كتشوف راسها في المرايه، الثقة في النفس وهذا الشيء كامل. هنايا ال authority وال social proof. authority وال social proof هما الحوايج اللي تيديروا الفرق بزاف. وهنايا راه هاد ال authority، شوف ال authority تقدر تخشيها من هنايا. هنا انا عطيتكم الترتيب اللي عزيز عليا انا، ولكن راه بعض المرات تقدر انت تزيد من راسك وتخشي هاد ال authority مثلا هنا، تخلي مثلا هاد الشوط الخامسة تخليها ديرها مع ال intro product مثلا. حنا نخليوها فيهم بجوج ونعطيكم كيفاش غنديروا ليها هنا وهنا. غتختار وحده، ما غديرهاش فيهم بجوج. نقولوا مثلا نرجعوا لل intro product. داكشي علاش كنصحك بهذا ال produit ديال حب الشباب اللي مكون بالنياسينامايد اللي كينصحوا به بزاف الاطباء. هنايا هذه هي ال authority، عطيتي واحد ال authority اللي كبر من السكريبت ديالك، اللي كبر من الفيديو ديالك، اللي كبر من كلشي، اللي هي الاطباء كينصحوا بها، الناس كيتيقوا في الاطباء. وهذا الشيء راه ما خاصوش يكون كذوب، هذا الشيء اصلا الا قلبتي عليه راه بصح. النياسينامايد، بزاف ديال المواد اللي ديال التجاعيد مثلا كينصحوا بهم الاطباء مثلا ديال الجلد مثلا، تقدر تقولها باللغة باش خدام انت، مثلا شي حاجة ديال الشعر، اطباء، ماشي اطباء ولكن خبراء التجميل، شي حاجة المكياج، خبراء التجميل كذا. حاول ما تكذبش بصح، سير قلب وغتلقى غالبا الا كنت خدمتي على مادة زوينة ولا produit gadget مزيان غتلقى شي expert. شوف باش نوصل لكم الفكره، حيت دابا قلت اطباء يقول لي شي واحد لا وكيفاش نخدم هادشي في gadget. غتقلب على شي واحد expert اللي هو نقولوا خبير في ذاك المجال اللي ديال ذاك ال produit ديالك مثلا. هادشي علاش مثلا شي produit gadget، شي حاجة مقاده، مثلا شي نرجعوا لنفس ال produit، نرجعوا لشي تليفون، نرجعوا مثلا لشي power bank. داكشي علاش هذا ال produit هذا كينصحوا به، داكشي علاش هذا ال produit هذا ولا مثلا هذا ال produit مقاد، ال batterie ديالو مقاده بهذه المادة اللي كتخدم بها Apple مثلا. هنا عطيتي ال authority ديالك بواحد ال brand اللي كلشي عارف عنده ال authority، اما expert ولا شي حاجة كبيرة في ذاك المجال ديالك اللي بصح غادي تكون ديك الهضره. مثلا انت ال batterie ديال داك، ما انا ما فاهمش بزاف في ال power bank دابا، انا غير كنقول تنقدر، انت غتقلب. مثلا كتبيع شي shaper، شي حاجة كتلبس، غتقول المادة باش مصوب، ما عرفتش انا داكشي باش كيتصوب، ديك المادة باش كيتصوب، ها شكون اللي كينصح بها، ولا ها هي الشركة اللي كتقادها، ولا بحالها بحال هاد الشركة اللي كينصحوا بها عند الناس مثلا، ولا ال power bank كيتقاد مقاد بالليثيوم كذا، اللي هي نفس التكنولوجيا اللي كتستعملها تسلا. شوف دابا انا غير كنقدر، انت خاصك غير تفهمني فين باغي نوصل. مش بال authority، ال authority هي كتجيب واحد ال authority اللي عند واحد الاطباء قالوا عليها شي حاجه، ولا عند واحد ال brand كبير اللي خسر ال millions of dollars باش يطلع ديك ال authority، وكتجرها وكتستعملها في ال produit ديالك. ولكن هادشي ما تستعملوش في الكذوب، استعملوه الا كان بصح ال produit ديالك. واصلا كما هادشي راه هضرت عليه قبيله، خاصك من الاول الا بغيتي تطور في ال business تختار produit لا gadget لا cosmétique اللي كيحل بصح داك المشكل، اللي فيه اما ingrédient خدام كينصحوا به الاطباء و trendy ومعروف بانه كيقضي داك كيحل داك المشكل، ولا gadget اللي تا هو مصوب بشي تكنولوجي، بشي حاجة الا كان électronique ولا كذا، اللي معروفة واللي تيخدموا بها الشركات الكبار واللي كذا. وهادشي يعاونك في السكريبت ديالك بزاف. هنا قلنا الا بغينا نديرو ال authority في ال intro product، طلعنا ال niveau، قلنا ال ingrédient تيتيقوا فيه، تينصحوا به الاطباء. هنا درتي هذه هي ال authority، هي كينصحوا به الاطباء، وهادشي اللي شرحت دابا. ال benefits هضرنا عليهم. هنا نقولوا بغينا ندخلوا ديك، نعاودوا نديروا هاد الشوط الخامسة ونديروا فيها بان فيها ال authority وال social proof. مثلا كنا سالينا هادي ديال هاد ال produit هذا غيحيد لك التجاعيد ولا غيحيد لك حب الشباب في 14 يوم مع الاستخدام وغيرجع لك الثقة في النفس ديالك. غندوزو للشوط الخامسه، وماشي غير بوحدك، راه بزاف ديال البنات جربوه وحتى هما عطاهم نفس ال résultat. وشوفي، وانت في هذه اللحظة فاش كتقول، المهم باش تفهموني دابا، هاد ال hook والشوط جوج، شوط ثلاثة، شوط اربعة، راه هذا غير السكريبت اللي كنقول، والفيديو اللقطات اللي غيكونوا غاديين اللي كتحط soit UGC، soit شي واحد كيهضر كيقول هاد الهضره، soit مثلا فاش غيكون شي واحد كيهضر، مثلا UGC كيهضر كيقول هاد الهضره، ولا voice over، اختار اللي بغيتي. فاش غادي يوصل ديك اللقطة ديال مثلا بزاف ديال الناس كيهضروا، كيشكروه كيستعملوه وكذا، غادي تقطع، غادي تخلي غير ال voice over ديال داك ال UGC وغادي تحيدو هو من الفيديو، وغادير اللقطات ديال بزاف المراوات اللي عندهم نفس العمر ديال ديك السيدة اللي كتبيع ليها انت ال produit، عندهم حتى هما الحبوب، اللي كيستعملوا produit، وكتبان ال résultat فاش كيستعملوا مثلا نياسيناميد وكيتحيدوا ليهم مثلا التجاعيد وكيبانوا تيقين، ماشي التجاعيد، تيتحيد لهم حب الشباب وكيبانوا تيقين في راسهم اكثر وكذا. هنا اي حاجه، اي شوط قلت في هذا الشيء واي حاجة هضرت معاها، داكشي اللي غيبان في اللقطه. الا ما كانش UGC خاص يكون غادي مع داكشي اللي كتقول. فاش كدير intro product، خاص شي واحد هاز ال produit ولا ال produit كيبان، ماشي ضروري شي واحد هازو، ال produit يبان محطوط، صورو غير بيديك في الكاميرا هكا، شي يد هازاه ولا شي واحد تيهضر وهازو. هذه intro product. ال benefits فاش غتكون كتهضر عليهم، المشكل غادي يحل لك مثلا ال acné، حب الشباب، وغادي تثقي في راسك، غادي تبان شي وحده اللي تايقه في راسها، اللي كان عندها ال acné before وال after وما بقاش. هنايا اللقطات خاصهم يمشيو مع ال voice over. authority، social proof، تقول لهم راه بزاف ديال الاطباء كينصحوا به، وماشي غير بوحدك، راه بزاف ديال البنات كان عندهم نفس المشكل وحلوه بسبب هذا ال produit. هنا غيبانوا بزاف ديال اللقطات، مثلا واحد ثلاثة اللقطات ديال البنات فهاد الشوط خمسه، ثلاثة اللقطات، جوج ولا ثلاثة اللقطات ديال البنات كيستعملوا داك ال produit وكيحل لهم داك المشكل. biggest benefit، هنايا باش غادي تختمها، صافي قلتي لهم كلشي، عطيتيهم ال authority، قنعتيهم، وريتيهم ماشي غير بوحدك، الناس كيستعملوه، عطيتي قيمة لل produit، درتي هادشي كامل، بعتي بال emotions، بعتي بال logic، درتي هادشي كامل. ال biggest benefit غترجع غير غتفكرهم شنو هي اكبر benefit اللي غادي كذا. فاش مع غتقول لهم مثلا وبزاف ديال البنات كيستعملوه حتى هما شافوا résultat واعره، من بعد غدوز لهم للاكبر benefit. مثلا تقول لهم وراه كيحيد، غتقولها بشي طريقه، المهم تجيو للسكريبت ونشوفوا كيفاش غنقولوها بشي طريقه اللي غادية مع الموضوع. وراه كيحيد سميتو حب الشباب غير في 14 يوم وغيرجع لك الثقة في النفس ديالك، والنظرة ديال راجلك غتبدل. غادي تحاول تختصرها اكثر، انا طولت فيها دابا حيت هذا غير داك ال pain points الاساسي اللي ضارينا والمشكل الاساسي اللي ضارو، غتعاود تفكرها فيه بان ال produit كيحلو. من بعد غتسالي بال call to action اللي هو اطلبي الحين ولا اطلبي الحين ولا اي حاجه اللي غادي تقول لها بانك كليكي دابا لتحت، اطلبي الحين، دخلي لل site باش تشري. call to action هو ال call to action هو تتقول لها اطلب الحين. هنايا علاش كتبت scarcity؟ scarcity هذه حتى هي راه معروفة في ال marketing وفي ال sales، هي باش ديك الواحد ديك الساعة يدخل، ماشي يقول انت okay هذا produit زوين وقنعتيني ولكن خليني تنكون مسالي وندخل، لا، خاصك ديك الساعة يدخل. donc غتستخدم scarcity. scarcity اللي هي غتقول ليه راه يلاه جبنا المخزون الثاني، دغيا قبل ما يسالي المخزون الثاني، حيت المخزون الاول سالا. المهم غنقولوها بشي طريقه اخرى فاش نوصلوا للسكريبت، ولا دغيا راه ديما كيسالي لنا من المخزون، ولا سربي قبل ما يسالي من المخزون، ولا الكمية راه جد قليله، راه ما بقاش بزاف، اطلب الحين باش ما تزقلوش. المهم انا كنوصل لكم الفكرة بالدارجة وبالعربيه، نتوما تفهموا شنو هي ال scarcity وشنو هو هادشي كامل. donc دابا هضرنا على السكريبت، استخدمنا فيه بزاف ديال الحوايج: authority، social proof، ال benefits، المشاعر، scarcity، كيفاش تغلب على ال ad resistance، كيفاش تهوكي الواحد وتكبر من المشكل ولا تاكد من المشكل باش ما يحسش براسو بوحدو، تحس براسك تتخدم معاه، تتهضر معاه. وهذا الشيء كامل الا درتي داك ال research كامل اللي هضرنا عليها في الاول مزيان، الا درتي داك ال research مزيان، فاش غتوصل للسكريبت غتكون ناضي. غتكون عارف شنو هما الحوايج اللي باغي يسمع داك الانسان بالضبط، شنو قالوا عليه الاطباء ولا ال experts ولا الخبراء في ذاك المجال، ولا الشركات شنو كيستعملوا الا كان gadget ولا شي حاجه، ولا المادة مناش مكون الا كان قلت لك l'ingrédient مناش مكون الا كان cosmétique، ولا الا كانوا حوايج حتى هو مناش مصوب. واش مثلا الا كانت شي سمطه واش فيها شي حاجة كتسخن، غتهضر على ديك الحاجة اللي كتسخن وغتكبر قيمتها وغتقول راه كيستعملوها مثلا في هذا المجال ولا في هذه الشركة كتستعملها باش كتقاد كذا وكيتيقوا فيها الناس. هنا كتعطي واحد l'autorité لل produit ديالك والمادة مناش مكون وكتعطيه واحد القيمه. donc حنا هضرنا دابا في السكريبت على بزاف ديال الحوايج اللي كيعاونوك باش تبيع الاغلب. شوف، هادشي هو اللي كاين في ال marketing، هادشي هو اللي كاين في ال marketing اللي تقدر تستعمل. هنايا غادي تبقى لك انت فاش غادي تشد هاد structure هادي وغادي تكون درتي ال recherche ديالك، غادي تمشي عند ال AI. كاين اللي مازال ما كيعرفش يهضر مع ال AI وما تيتيقش في ال AI. ال AI الا عطيتيها structure مقاده وعطيتيها ال recherche اللي درتي انت على ال produit وقلتي ليها انا بغيت سكريبت بهاد structure وها هي ال recherche اللي درت وهما المعلومات اللي لقيت، غيكتب لك داكشي كيما خاصو يتكتب ويكتب لك سكريبت كيبيع. حنا اليوم ما غنخدموش بال AI، غنخدمو، نقدروا نديروها في شي فيديو واحد اخر. نقدروا هذا الفيديو كما قلت نديروا ليه part 2 يكون تطبيقي، نخدموا بال AI، الحوايج ال tools اللي غيسهلوا علينا الخدمة اللي غنقادو بهم، soit UGC AI، soit نقادو script ب ChatGPT، ال voice over حتى هو بشي tool، ونجمعوا داكشي كاملو، وحتى ال branded store حتى هو نفس الحاجه. دابا غادي ندوزو لل product وال landing page. ما غاديش نعطيكم انا structure ديال landing page كامله، déjà عطيت structure ديال landing page كامله، ولكن اللي مهم انا غنعطيه لكم. وانا لاحظت، شوف، هذه ملاحظة كبيره، الا قدرتي وبالتجربه الا قدرتي تسرع ال creative مزيان وتدخل فيها هاد les éléments كاملين اللي هضرنا عليهم كاملين، product landing page ما كتبقاش مهمة لديك الدرجه. اللي غيكون مهم فيها هو اللي غنهضر عليه دابا. وراه كاين واحد الفيديو اللي حطيت فيه structure ديال landing page اللي باقي خدام بها حتى الان، هذه كنخدم بها soit في landing page soit في product page. راه كاين شي ناس اللي كيقول لك راه ما واش فراسك هذه اللي كدير راه ماشي، واش انت ما تعرفش الفرق بين landing page و product page. راه انا في نظري بحال بحال. سير شوف product page في التليفون وسير شوف landing page في التليفون. اصلا 95% ديال الناس ديالك ولا اكثر اللي كيدخلوا، الا كنتي خدام تيك توك، راه 100% ديال الناس اللي غيدخلوا راه بالتليفون. راه داكشي اللي غيشوفوا في ديك ال landing page هي اللي غيشوفوا في ال product page الا حطيتي نفس structure. راه ما كاينش فرق. راه landing page غير كلمة زوينة جديدة تختارعات اللي كتقول لك كت converti احسن. لا، انا كنبيع مزيان دابا product page وكنبيع احسن ملي كنت كنبيع بال landing page. المهم هذا غنهضروا عليه في branded store، ماشي هو الموضوع ديالنا اليوم. المهم هنايا bien sûr فاش غادي ندخل titre ديال ال produit، هذه راه حاجة باينه، واخا ما بغيتش نكتب هاد structure هذه غير باش نوضحوا الامور. titre شنو غيبغي يشوف الواحد؟ titre ديال ال produit نقولوا غيبغي يشوف proof، proof دليل. هاد ال proof دليل. المهم حنا دابا غادي نحيدوا هاد titre ال produit حيت ما عندهاش علاقة بال marketing وال sales. خلينا في ال marketing وال sales، structure هضرنا عليهم من قبل وغنهضروا عليهم في الفيديوهات الجايين. proof، proof هنا غادي تقدر توريها تصويره before after، ياك؟ Proof هو الدليل. علاش؟ شنو هو الدليل ديال هادشي اللي كتقول؟ before after راه هو دليل. عاوتاني شنو هو ال proof الاخر؟ ال social proof اللي هما reviews، هذا دليل. شنو شي حاجة واحدة اخرى في ال proof؟ proof، before after، social proof، reviews. صافي، بارك علينا هنايا في ال proofs. هنايا عاوتاني غادي تقدر تدخل ال benefits، هادو ضروريين. Benefits، هذا ال produit هاش كيدير، هاش كيدير، هاش كيدير؟ كيزيد الثقة في النفس. اول حاجة بعدا bien sûr غنبداو بال logique، كيحيد حب الشباب، كيزيد الثقة في النفس، مكون معروف ويوصى به. هنا ال benefits ديال ال produit. هنا راه دخلنا كلشي، المكون، دخلنا بزاف ديال الحوايج. هنا ال benefits، ال proof، هادشي غادي يبغي يشوفوا ال proof، ال benefits. ولكن اول حاجة انا كنفضل يشوفها حيت هو جاي جاي جاي. حنا هنا كما قلت ما باغيش نهضر على structure، donc هادشي ما تاخذوش كانه مرتب بانه خاص يكون هاد الاولى هي الثانيه، هاد الثانيه، هاد الثالثه. واخا ال proof حسن يجي بكري وال benefits يجيو بكري، ولكن اول حاجة انا كنفضلها تبان حيت السيد ولا السيدة اللي تفرج في ال ad ديالك راه فهم. الا كنتي درتي خدمتك مزيان مزيانه هنا، صافي، هو داخل ديك الساعة يشوف ال price وال offer. وهذا الشيء اللي خاصنا نهضروا عليه اليوم. هذا الشيء مزيان يكون عندك في ال landing page حيت يعاون في البيع، proofs وال benefits، ونقدروا كاع تزيد شي حاجه، شي بلاصة اللي فيها ال features، تزيد ال FAQs، الاسئلة اللي غادي. ال features راه هضرنا عليهم شنو هما. ال FAQs هما الاسئلة المتكرره، وهذا الشيء منين غتكون جبتيه؟ غتكون جبتيه فاش غتكون قلبتي في تيك توك، في les forums، بزاف الحوايج، غتكون عرفتي الاسئلة اللي عند الناس اللي كيقلبوا على الجواب ديالهم. حتى غتكون عندك واحد ال section اللي عامرة سؤال جواب، سؤال جواب، سؤال جواب، باش الا بقى عنده شي شك يبقى يلقى هذا السؤال جواب. features، شوف واش نسينا شي حاجة قبل ما ندوزو للمهم. المهم هو اللي خاصنا نهضروا عليه، اللي هو اللي داخل في ال marketing وال sales. ال features، FAQs، المهم شوية ديال ال trust باش يثيقوا فيك، حيت انت مثلا تقدر تكون store جديد، اول مرة غادي تبيع ليهم. مثلا trust شنو غيكون فيه؟ الضمان. مثلا الا كنتي كدير shipping، شحال ديال الوقت ديال shipping؟ 1 1 حتى 2 day shipping، ولا شوف انت شحال كتشيبي ديال الوقت. مثلا الا كنتي كدير COD غدير لهم COD، cash on delivery، ولا الا كنتي كدير prepaid دير لهم secure payment، زعما راه ال payment sécurisé، ما خفتي والو. بحال هاد les icônes غتزيدهم باش الواحد يثق فيك اكثر. وحده الضمان راه قلنا هي هذيك. الضمان هي ضمان مثلا الا ما عجبكش المنتج نرجعوه لك في 14 يوم، عندك ضمان ديال 14 يوم، هذه غتخليه يثق فيك اكثر. هادشي راه داخل حتى هو في ال marketing وفي ال sales. نرجعوا اللي مهم، اول حاجة انا كنبغيها يشوفها ال client، انا كتبها هنا ماشي مشكل، product title، product. انا نقول لكم شنو كندير بالضبط. product photo باش كيشوف بعدا التصويره ديال ال produit، وما كنديرش غير التصويره ديال ال produit مثلا على background ابيض. غندير product زائد before و after. ها هو دوك دابا هو مع دخل لل site، اول حاجة شاف ال produit ديالك، داكشي اللي وري اللي هضرتي ليه عليه، وشاف ال proof before و after. يقدر تحت منها دير ليه مثلا 4.5 ديال النجوم. المهم عرفتوا دوك النجوم ديال 4 نجوم، شحال من review كاين وكذا. ما غاديش تقول ليه ما تما مازال ما غيكونوش لا reviews لا والو، غير غدير ليه دوك ال icônes ديال النجوم، شحال من review عندنا. الا كليكا عليها عاد يقدر يهبط لتحت يشوف ال reviews ديالك. من بعد غيكون ال price. لا، بدا product title قبل. هنايا product title، و product title حتى هو ما غادي تزيد فيه ال marketing. ال marketing مثلا ماشي غتقول ليه كريم حب الشباب، خاص تعطيه قيمة ال produit ديالك، ماشي غير كريم حب الشباب. مثلا شوف، انا غير غنعطي مثال: اقوى كريم حب الشباب بنياسيناميد. هنا عطيتيه قيمه، دخلتي المكون اقوى، زدتي ديك اقوى، دخلتي فيه ديك ال marketing، ما خليتيش غير كريم حب الشباب، خليتيه بالنياسيناميد، المكون اقوى كريم حب الشباب بالنياسيناميد. هنايا قلنا النجوم تتزيد، هذه كتطلع حتى هي ال trust اللي هي ال social proof. هنايا الثمن، واللي مهمه هادو داخلين في ال sales. هنا داخل في ال sales كيفاش غادي تطلع ال AOV ديالك وكيفاش غتربح اكثر. offers، هنايا ال offers تقدر تنقز ال price. اللي كانوا ال offers كاملين فيهم ال price تقدر تحيدو، ولا تقدر تخلي ال price وتحتو كاينين ال offers. offers مثلا انت قلتي لهم هنايا في ال price كنبيع 199 درهم، هنا في ال offers غادي تجي غادي تكتب اول حاجة غادي الترتيب ديالهم مهم، الترتيب ديال ال offers غادي دير جوج مثلا، هذا غير مثال. انت ديك الساعة تقدر تبدا تجرب بزاف ديال ال offers، هادو غيطلعوا لك ال AOV مليار في المية. هادشي بالتجربة تيطلعوا ال AOV بزاف وكيخليوك تربح اكثر. two pieces هي الاولى في ال offers. دابا عرفتوا ديك كاينين بزاف les applications في ال offers على حسب كيفاش انت خدام، كاينه في Shopify، كاينه في اي بلاصة انت خدام. كاينين ثلاثة الاختيارات، ما تقدر دير انت 10 الاختيارات، ولكن حنا نديرو ثلاثة الاختيارات باش ما نكثروش عليه في الاختيارات. ثلاثة الاختيارات وكتكون وحده مسيليكسيونيا وهو يقدر يبدلها. بلاتي انا ندير لكم بحال هكا، ندير لكم غتكون الاولى هي 1 piece مثلا 199 درهم، هذه ما غتزوقهاش ما والو. الثانية 2 piece، هذه هي اللي مسيليكسيونيا. كيفاش شي حاجة باش نبينوا بانها مسيليكسيونيا؟ غنديرو غير selected 2 pieces. هنايا اللي مسيليكسيونيا automatiquement مع غيدخل هو غيلقاها هي مسيليكسيونيا. الا بغى يختار pièce وحده خاصو يبرك على pièce وحده، الا ما اختار هو غيلقى جوج هي اللي مسيليك. المهم فهمتوني، غيلقاو الثانية هي اللي مسيليكسيوني. two pieces مثلا غادي تنقص ليه، مثلا غادي ليه 299 درهم، هنايا نقصتي ليه 100 درهم وغدير واحد ال badge فيه مثلا best seller ولا الاكثر. باش تفهموني نديرو الاكثر مبيعا، حيت هو الناس غيقولوا هذه كتشرى بزاف حتى انا خاصني نشريها. هادشي ال psychologie marketing sales. اكبر مبيعا 299 درهم، اكبر مبيعا. وغادي توريه حتى واحد اللعيب، غتزيد واحد ال badge واحد اخر ولا description، ماشي حتى description، غير وحده صغيرة ديال شحال نقصتي ليه. مثلا 299 درهم في بلاصة هنايا، مثلا اولا 199 درهم في بلاصة نقولوا 249 درهم. هذا هو الثمن اللي كان زعما انت غتبيع ليه 199 درهم و كانت 249 درهم. هذا تيقول هنا اصلا كاين تخفيض في pièce، هنا تدير ليه تخفيض اكثر. هنا غتجي غدير هاد 249 درهم fois جوج عطاتنا 498، غنديرو حنايا 499 درهم وغنشوفو شحال نقصنا ليه. نقصنا ليه تقريبا 60%. Save ولا وفر 60%. هذا الثاني. الثالث ثلاثة ديال ال pieces، غنبيعو مثلا 399 درهم. الثمن الاصلي هو غنشدو هاد الثمن ديال هادي وغنضربوه في 3، 747 درهم، كان ب747 درهم. وهنايا غدير ليه badge فيه best value، ولا الترجمة ديالها هي احسن ربح ولا best value. المهم خلينا نمشيو نترجمو دابا شنو هي best value. مشكل هادشي تيخرج ليا بهاد اللغة. Best value افضل قيمة. المهم غنسولو ChatGPT وغيقول لينا افضل قيمة، افضل سعر، قيمة مميزة، افضل صفقة مثلا، افضل صفقة. هذا هو افضل صفقة. علاش؟ حيتاش وفر. عاوتاني واحد ال badge واحد اخر فيه وفر، وغادي تحسب ليه شحال وفر. غدير 399 مقسومة على 747 غتعطيك 0.53%. هي قول تقريبا وفر 55%. وفر 55%. ما عليناش، كمل. هنايا عاوتاني نقدروا ندخلوا scarcity. Scarcity تقدر ديرها soit فوق ال offer soit تحت ال offer. وهنايا غيكون البوطونه ديال buy now ولا ال form ديالك على حسب واش كتخدم COD ولا كتخدم بال checkout العادي. هنا غدير شي scarcity soit تحت ال bouton، تقدر ديرو كاع تحت ال bouton. هنايا تحت ال bouton غادي تجيب هاد التراست هادو غتحطهم كاملين هنايا تحت ال bouton، وتحتهم تقدر دير ولا قبل منهم تقدر دير مثلا، بلاتي نديرو بحال هكا، قبل منهم غادي دير مثلا بقات غير 14 pieces في stock. هادي تتسمى scarcity. Donc حنا buy now. شوف هادي، شتي هاد ال partie الاولى دابا اللي كنوريكم في ال product landing page، ال product ولا landing page ديالك، الا درتي ال creative ديالك مزيان وصرعتي حتى هادي مزيان، كافيه كافيه باش تبيع. انا شنو تندير تحت هاد الشيء؟ كنجي كندير اول حاجة ال benefits، كندير واحد الوصف اللي فيه ال benefits، ال proof تيكون حتى هو واحد التصويره ديال ال before وال after، كندير بحال هكا before وال after. كندوز من بعد كندير ال social proof اللي هما ال reviews، وتندير لتحت واحد ال FAQs، وكنزيد شي icons عاوتاني ديال ال trust تنزيدهم عاوتاني لتحت. صافي، هكا هو احسن. انا كاع دستق داير structure كيفاش كنخدم ال product page ولا landing page ديالي. و bien sûr خاصك يكون عندك داك ال bouton ديال buy now ولا كذا، اما sticky تيبقى لاصق في التحت ديال التليفون ولا في الفوق ديال التليفون ديال، واخا يسكرولي غيبقى لاصق ليه، ولا كاين في بزاف ديال البلايص في la page ديال، الا هبط لاي section تيعاود يلقاه باش ما يتلفش عليه، كليكي عليه يرجعو لهنايا. الا كنتي خدام في form يعمر ال form ديالو، الا كنتي خدام checkout يبرك على buy now وكيدوز direct لل checkout، كيعمر المعلومات ديالو، كيخلص ب la carte ولا يختار ال COD على حساب انت فين خدام. Donc حنا هضرنا على السكريبت، هضرنا على ال product وال landing page، غندوزو لل thank you page نساليو معاها باش من بعد نديرو شي مثال حي على هذا الشيء اللي غنقادو عليه، اللي غنقادو سكريبت. غنقادو اليوم غير سكريبت، غنقادو سكريبت ديال الفيديو. هادشي راه باين مفهوم شنو هو، ولكن غادي نديرو في ال branded store. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو branded store اللي غادي ندير هادشي قدامكم حتى هو live، وغيكون branded، ما يكونش داك التخربيق COD ضرب وهراب وداك الشيء اللي كتعرفوا، غيكون branded store. Donc دابا غادي ندوزو لل thank you page. Thank you page، اول حاجة bien sûr هي غتقول له شكرا. هادشي دابا اللي تنقول غير عادي، خاصو ضروري يكون شكرا على ال order ديالك، تقدر تسميه ولا لقد توصلنا بال order ديالك، اي حاجة ما كيهمش، ولا شكرا على الثقة ديالك. هنايا الا كنتي على حساب فوقاش، الا كنتي اي حاجة خدام، مثلا خدام بال confirmation، كتعيط ليه تكونفيرميه، تقول ليه غنعيطوا لك باش تطلع ال confirmation rate، غنعيطوا لك دابا في هاد النمرة 0566. المهم ديك النمرة اللي دخل هو في ال checkout، في هاد النمرة خليها حداك. المهم هادشي غتكتبو bien sûr professionnel، انا دابا تنهضر معاك بالدارجة باش كلنا نتفاهموا. خليها حداك. غنعيطوا لك دابا في هاد النمرة باش ناكدوا تفاصيل الطلب، خلي التليفون حداك، نعيطوا لك من هنا 10 دقائق في هاد النمرة باش نتاكدوا التفاصيل ديال الطلب. شكرا على الثقة ديالك. هنا بعدا اولا تقدر توريه هاد الطلب ديالو باش ما يغلطش، حيت راه كاين اللي غادي يطلب وغيقول لا راه انا كنت باغي غير وحده، ولا راني غلطت في النمرة التليفون. هادشي راه كيعاون. بعدا علاش كندير هاد النمرة التليفون؟ كاين اللي غيشوفها غيقول اجي راني غلطت في النمرة، وغيرجع وغيعاود ال order. هادشي كيعاون. هنا غتدير ليه الطلب ديالك، هادشي راه كيكون automatiquement في اي thank you page، غير كنعاودو دابا. حنا عاد غندوزو لشنو هما الحوايج اللي غيخلي يزيدو يعاونوك. الطلب ديالك هنايا، ال produit اللي اوردرا، produit اللي اوردرا والثمن ديالو وال total، مثلا ال total اللي خلص. هنا فين غادي نزيدو ال marketing، هنا فين غنزيدو ال marketing. هادي اصلا غادي تعاونك في ال confirmation الا كنتي كتخدم ال COD. الا ما كنتيش كتخدم ال COD غدير نفس الحاجة، غادي تقول ليه produit ديالك دابا. هادشي الا ما كنتيش كتخدم ديال ال COD وال confirmation، produit ديالك دابا تنجهزوه وغيوصلك في 24 ساعة، وغتكون l'adresse ديالو باينة هنايا، حيت انت كتخدم prepaid راه دخل l'adresse ديالو. هنايا غادي تزيد ال social proof، social proof، social proof. انت راه غالبا غادي يكون عندك بزاف ديال ال orders ودازو عندك في ال site. مثلا غتقول ليه اكثر من 1000 plus clients تاقوا فينا، تاقوا فينا وفرحانين بالمنتجات ديالنا. غير مثلا المنتجات ديالنا، انت كتبها بطريقة professionnelle على حسب اللغة اللي خدام فيها. هنا غتزيد ال social proof، غادي تزيد غتخلي دوك ال icônes ديال ال trust هنايا حتى هما غادي تعاود تزيدهم، هادو ديما يبقاو trust كذا كذا كذا. فوقاش غيوصلوا، الضمان 14 يوم. هادي ديال 14 يوم ضرورية تخليها، تقدر تقول لي غير 14 يوم ضمان كذا. واحد الحاجة واحدة اخرى اللي تقدر تزيد عاوتاني هنايا هي scarcity. scarcity هنا غتزيدها بطريقة واحدة اخرى، ما غتزيدهاش بالطريقة اللي قبل. غتقول له هنايا، هذه تقدر ديرها من الاول: شكرا على الطلب ديالك ولا شكرا على الثقة ديالك في السمية ديال ال store. وغتزيد هنا قدرنا نحجزو ليك ال produit قدرنا نحجزو ليك اخر كمية اللي بقات في ال produit. تقدر تزيد هنايا مبروك، قدرنا نحجزو ليك اخر كمية اللي بقات في ال produit. انايا شكرتيه على الثقة ديالو، قلتي ليه مبروك، هذه راه scarcity، مبروك قدرنا نحجزو ليك اخر كمية اللي بقات في ال produit. هنا تيعرف راسو بانه خدا اخر كمية اللي بقات في ال produit، donc الا مشى حتى ما كونفيرماش ولا ما ديليفراش راه غادي يزقل اخر كمية، حيت حجزتي ليه اخر كمية اللي بقات في ال produit. الطلب ديالك، هنا قلنا شنو الهضرة، نعيطوا لك في 10 دقائق، تعطي النمرة ديالو، كتوري l'adresse ديالو، كدير ليه ال social proof هنايا 10,000 كذا تيثيقوا فينا، 1000 client كيثيق فينا، 14 يوم ضمان. صافي، هنايا ساليتي ال thank you page. هنايا تقدر تلعب بهادشي كيما بغيتي، هنايا تقدر تلعب بهادشي كيما بغيتي. انا شرحت لك كل وحده شنو كتعني، scarcity، trust، social proof، الضمان، اي حاجة. هنايا تقدر تزيد فيه كيما بغيتي بينك وبين ال AI ديك الساعة. انا بالعاني كنحاول حاولت نحط كما قلت لكم من الاول هاد ال document بحال هكا خاوي ونقاد كلشي قدامكم باش تشوفوني كيفاش غادي نفكر، كيفاش غادي نمشي. غادي نقدر، ما غاديش نمشي نقلب، انا غادي نغلط في هادي، غنقول هادي مقاده، غادي نصحح هادي، وغتشوفوا التفكير ديالي كيفاش كيمشي باش تفهم معايا ال concept. علاش الا فهمتي معايا ال concept و les bases ديال ال marketing وال sales غادي تعرف ديك الساعة تستعملهم بطريقتك. غتمشي عند ال AI غتقول له بغيت نزيد scarcity وال social proof في ال thank you page، كي غندير ليها؟ ولا بغيت نزيد ما عرفت اش بغيت نزيد، مثلا هنايا بغيت ندير شي offers اللي خياليين اللي الواحد ما يقدرش يقول عليهم لا، اللي غادي مثلا دابا انا مثلا هنايا هاد ال prices راه نقدر نكون غليت فيهم شوية. تقدر تقول ليه انا مثلا ال produit كيتقام عليا بقده وقده والثمن اللي مسلكني نبيعو به هو 199 درهم، ولكن ما كرهتش نطلع ال AOV، شحال كتنصحني ندير ال offer الثاني ديال جوج بياسات وال offer الثالث ديال ثلاثة البياسات، وقول ليه بشرط نطلع ال AOV ديالي ولكن ال client يبان لي هذاك ال offer خيالي لدرجة ما يقدرش يقول عليه لا، باش بنادم بزاف ياخذ جوج وثلاثة. هذا هو الهدف ديالك. هنايا راه انا غير حطيت ارقام، انت فاش انت خاصك تفهم غير ال concept كهادشي اللي قلت لك دابا، وال offer تمشي تشرحو ل ChatGPT ولا اي AI وغيقول لك هادي الا درتيها ليه راه غادي تبان ليه offer خيالي وغالبا غيختار جوج وثلاثة. ولا انت تقدر تقول AI انا بغيت الاغلبية الناس يشريو ثلاثة، شنو ندير؟ شنو هو الثمن اللي ندير؟ وشنو هو ال badge اللي نحط؟ وشحال خاصو يكون نكتب ليه في هنا فوفير، شحال نقص ليه في ال pourcentage؟ وهو غادي يعطيك داكشي بالتفاصيل وغيعطي لك باي لغة بغيتي وغيعطي لك بكلشي. وهادشي كينطبق على اي حاجة هضرنا عليها اليوم، scarcity، كلشي هادشي. donc هنايا غادي نكونوا هضرنا على ال marketing وال sales بزاف، هضرنا على بزاف الصراحة ديال les bases وكلشي داكشي. نديرو شي مثال ديال شي سكريبت اللي غنقادوه نتبع هادشي بالضبط، نتبع هاد structure وغندخلو فيه ال authority، غندخلو فيه ال social proof، غندخلو فيه scarcity، غندخلو فيه كلشي. وراه هنايا فت لكم الصراحة ال marketing وال sales، هاد ال ad resistance راه ما عندهاش علاقة بال marketing وال sales، هذه غير ملاحظة جديدة اللي ردينا ليها البال فاش كنلونسيو ال ads، بانه الا شي واحد دوك اللي كيبانوا ads من الاول الناس كيسكرولي وتيكون ال hook rate طايح بزاف، سي بي سي و سي تي ار طايح، CPC طالع، وفاش تيكون شي UGC كيهضر اللي كيبان تابع لديك ال plateforme بحال مقاد فيديو بهكا بالتليفون وتيهضر بحال مولف ديك ال plateforme كيهضر فيها. فاش تيكون UGC كيهضر اللي كيبان بانه ماشي ad، بحال فاش كان كيسكرولي وكيبانوا ليه بزاف الناس كيهضروا في التليفون وداك الشيء، غادي يثيق فيك اكثر ويعطيك ثقة اكثر وما غاديش تكون عنده هاد ال ad resistance. donc هنايا نحاولوا نقادو شي سكريبت. غنجيو لهنايا وغنكتبوه à zéro، نكتبوه باش بالعربيه، بالدارجه، اللي بغيتو. غنجرب نكتبوه حنا بالدارجه، نبقاو في حب الشباب ونبقاو في داك المشكل اللي زدت جبتو من راسي. كما قلت، انت خاصك تقلب، انا قدرت تقلب. هنايا غادي ندوزو، غادي نبداو بال hook. المهم انا غنكتب وغنبدا نصحح مع الوقت. الصراحة علاش دابا غتشوفوني درت الصراحه؟ الصراحة شوف، هذه راه غير كلمه، انا ما باغيتكمش تكوبيو وتكوليو. تقدروا تكوبيو وتكوليو، ولكن هذا ماشي هو الهدف. الهدف انا غنشرح كل حاجة درتها علاش. صراحة باش كيبان داك الفيديو ماشي ad تابع لل plateforme، شي واحد جاي باغي يهضر. وهذه راه تقدروا تبقاو غير تتسركلوا في ال plateforme وتشوفوا الفيديوهات شنو هما الكلمات باش كيبداو وتستعملوها. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. اما تقدروا ديروا copier coller الا بغيتو، ولكن انا كنفضل ما ديروش copier coller. كنفضل تفهموا les concepts كاملين وتبقاو تخرجوا les scripts ديال تفهموا كيفاش شنو هو السكريبت وشنو هي structure وشنو هادي، واش هاد structure هادي فيها ال authority وفيها ال social proof وكتبان بانها تابعه لل plateforme وكتبان حقيقية ولا كتبان بحال الاشاره. هادشي اللي بغيتك تفهم معايا اليوم. الصراحة حب الشباب مشكل كبير، خصوصا ولا خلينا نديرو شي hook قاصحة اكثر من هذه. غادي نرجعوا لهذه من بعد. بزاف كيجيهم حب الشباب من بعد الولادة مثلا. انا راه ما عارفش واش هادشي بصح، بزاف كيجيهم، ولكن الا ما كانش بصح راه ما غيبيعش ليك. داكشي علاش تنقول قلب. بزاف كيجيوهم بزاف النساء. المهم حتى هادشي قادو، كتبوا باللهجة اللي خاصها تكتب بها. ولكن بزاف النساء كيجيوهم حب الشباب من بعد الولادة وتيحاولوا، هنا فين غادي ناكدوا المشكل وغنحسوها باللي ماشي بوحدها، وتيحاولوا بزاف الحلول ولكن للأسف بدون جدوى. حنا سالينا دابا الشوط الاولى والثاني. بزاف ديال العيالات، انا نهضر دابا بالدارجة باش تمشيو معايا، بزاف ديال العيالات كيجيو مع الشباب من بعد الولادة وتيحاولوا بزاف ديال الحلول، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. المهم هي بدون جدوى. داكشي علاش قلت لكم نتوما غادي تكتبوا سكريبت مزيان. حنا دابا غير تنعطيو ال concept وداكشي، ولكن للاسف شنو قلت يلاه دابا، بزاف ديال الناس كيجيو حب الشباب من بعد الولادة وكيحاولوا بزاف الحلول، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. باش نرجعوه كيبان حقيقي، حيت نتوما كتشوفوا فاش قلتو بصوت مرتفع ديك حتى حاجة ما كتنفع خرجات حقيقية اكثر، ماشي بحال كما كانت قبل، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. دابا غادي ندوزو لل produit. داكشي علاش ولا باش ما تبانش كما قلنا اشهار. وبزاف استعملوا المهم انا غنبقى غادي تنكتب وكنصحح، تنكتب وتنصحح حتى يخرج سكريبت زوين. خلينا نمسحوا هادشي اللي قبل. خلينا صافي، لقيت دابا الاحسن وحده. داكشي علاش الاطباء ولا اطباء الجلد كينصحوا بالنياسيناميد، النياسيناميد. المهم ما عرفتش واش مكتوبة مقاده، ولكن ماشي هذا هو المهم. بزاف ديال العيالات كيجيو حب الشباب من بعد الولادة وكيحاولوا بزاف الحلول، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. وكاينين، وهداك الشيء علاش اطباء الجلد كينصحوا بالنياسيناميد. اللي ما عارفينش، انا شتي قريتها بصوت مرتفع لقيت ما احسن. اللي ما عارفينش، اطباء الجلد كينصحوا بالنياسيناميد، اللي هو هنا غيكون تيبان ال produit ديالك، اللي هو مكون قوي وجد فعال كيحيد حب الشباب كيحيد حب الشباب في 14 يوم. هنايا شوف، انا قبيلة عطيتكم structure، ولكن غنبقى نلعب بها كيما بغيت. انا بقيت كنبدل ال autorité وكذا. اللي مهم بزاف هو السكريبت يبان حقيقي. انتم دابا فاش غتشوفوني غنبقى تقرا في السكريبت، غنحاول نبدا نبدل الكلمات باش يرجع كيبان سكريبت تيتقال من عند انسان، ماشي كاتبو ومطابيه وكيبان باللي انت ما فاهم والو على داك الموضوع وغير كذا. خاصو يبان حقيقي كيهضر مع داك الانسان وكيبان بحال قايلو شي واحد فاهم في الموضوع. اللي هو مكون قوي، وهذا الشيء كامل راه غنبدلو غير الصبر. اللي هو مكون قوي وجد فعال كيحيد حب الشباب في 14 يوم، كيحيد حب الشباب في 14 يوم. بزاف ديال العيالات جربوه وشافوا نتائج اللي رجعت لهم ثقة في النفس، ثقتهم في راسهم. احنا دابا دخلنا جوج حوايج في دقة، دخلنا ال social proof ودخلنا المشاعر. إلا كنتي حتى انتي عندك هاد المشكل وما كرهتيش المهم انا تنكتب في الاخر غنسالي السكريبت وغادي نقراوه وغنبدلو فيه. ف كنصحك بهاد الكريم خوديه دابا، راه ما غتندميش. خديه دابا، الكمية قليلة قليلة و خلينا دابا نقراوه بصوت مرتفع باش نشوفو كي كيتسمع ونصحو. بزاف النساء كيجيو حب الشباب من بعد الولاده، بزاف العيالات، خلينا نستعملوا العيالات، حنا دابا كنهضروا بالمغربيه بالدارجه. فين كتبناها قبيله؟ هي بزاف العيالات كيجيو حب الشباب من بعد الولاده وتيحاولوا بزاف الحلول، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. اللي ما عارفينش هو اطباء الجلد كينصحوا بالنياسيناميد اللي هو مكون قوي وجد فعال، اللي هو مكون جد فعال، خلينا غير في جد فعال باش ما نزيدوش فيه، اللي هو مكون جد فعال كيحيد حب الشباب في 14 يوم. بزاف ديال العيالات جربوه وشافوا نتائج اللي رجعت لهم ثقتهم في راسهم. الا كنتي حتى انت عندك هذا المشكل وما كرهتيش تحيدي حب الشباب وترجعي ديك الاشراقه اللي كانت عندك في العشرينات، فكنصحك بهذا الكريم، خديه دابا راه الكمية قليله وما غتندميش. صافي الشباب. المهم شوف، راه الا عطيت الوقت اكثر غادي نقدر نقاد السكريبت احسن من هذا. حنا دابا بغينا نديرو مثال اللي كيدخل جميع كلشي. دخلنا هنا عطينا قيمة لل produit، دخلنا ال authority، ال script ما كيبانش ad، دخلنا ال social proof، دخلنا كلشي اللي خاصو يكون في السكريبت باش يكون كيبيع. انا عاود نقرا قدامكم. بزاف ديال العيالات كيجيهم حب شباب من بعد الولادة وتيحاولوا بزاف الحلول، ولكن للاسف حتى حاجة ما كتنفع. اللي ما عارفينش هو اطباء الجلد كينصحوا بالنياسيناميد وهو مكون جد فعال، وهو مكون جد فعال كيحيد حب الشباب غير في 14 يوم. انت راه كلما قريتيه تقدر تزيد تحسنو اكثر، ومع ال AI تزيد حنا ما استعملناش ال AI اليوم، داكشي نقدروا نخليوه ل part 2. غير 14 يوم. بزاف ديال العيالات جربوه وشافوا نتائج اللي رجعت لهم ثقتهم في راسهم. الا كنتي حتى انت عندك هذا المشكل وما كرهتيش تحيدي حب الشباب وترجعي ديك الاشراقه اللي كانت عندك في العشرينات، وكنصحك بهذا الكريم، خديه دابا راه الكمية قليله وما غتندميش. هذا سكريبت كافي باش يبيع الا حطيتي عليه ال shots، لقطات الفيديو اللي غاديين معاه، كل حاجة مع اللقطة ديالها، و UGC كيهضر تيقول هاد الهضرة كامله، وتتبقى تبدل اللقطة فاش كيجي مثلا ال social proof كيبانوا العيالات في نفس العمر ديالها حتى هما كيعانيو من نفس المشكل وكيطبقوا داك ال produit وكذا. وكل ما شوف هاد السكريبت تقدر ترجعو 10000 مرة احسن، تقدر تبقى تعاود تقراه، تمشي عند ال AI تقول له شنو هما الحوايج اللي نقدر نرجعو قوي اكثر، وغتبقى غادي وكتلعب بالسكريبتات بحال هكا. شنو هما الكلمات فاش غادي تكون درتي داك التقلاب ديالك. دابا انا شنو اللي ناقصني هنا؟ ناقصني التقلاب، ما درتش التقلاب على ال produit باش نعرف ال pain points، باش نعرف الكلمات اللي كيستعملوا دوك الناس اللي عندهم داك المشكل، اللي بزاف ديال الحوايج. مثلا تقدر تزيد هنايا في شي بلاصه، انا نعطيكم غير كلمة اللي كتبين سكريبت حقيقي اللي غيكون ثقة وكذا. هو مكون جد فعال، ماشي ما غنقولش ليك معجزة، ولكن كيحيد حب الشباب غير في 14 يوم. هذه عاوتاني كتزيد الثقة للسكريبت. دابا حنا هضرنا، شوف، marketing وال sales جميع les bases ديالو من scarcity، proof، كذا كذا كذا، وانا زدت لكم اللعيبة ديال كيفاش تحاربوا ديك ال ad resistance ديال الناس اللي كيحيدوا تيدوزوا ال ads، وزدت لكم الحاجة اللي غادي تخلي الواحد يثق في السكريبت اكثر. والحاجة اللي غيخلي الواحد يثق في السكريبت اكثر هي غتكون فيه كلمات حقيقية اللي كيبانوا مقيولين من عند انسان حقيقي، ماشي غير مكتوبين voice over محطوط فوق فيديو لقطات لقطات يقول هذا اشهار غيدوز. ولكن فاش تقول لي هذه الكلمات ديال ما غنقولش لك معجزه، ولكن كيحيد حب الشباب الا داومتيه، هنا تتزيد الثقة في السكريبت، حيتاش عياو ما يكذبوا عليهم، داومتيه عياو ما يكذبوا عليهم. هنا فاش تدير انت هذا الشيء، حيت هذا الشيء اصلا هو الحقيقه، راه ما كايناش شي حاجة معجزه ولا غيديرها في النهار غيحيد ولا كان produit. المهم بلا ما نهضروا على ال produit ديالك، خاصو يكون خدام داكشي في الفيديو الجاي ولا في الفيديوهات الجايين. ما غنقولش لك معجزه، ولكن كيحيد حب الشباب الا داومتيه غير في 14 يوم. هذه كتبان حقيقيه، الناس غيتيقوك اكثر من الا جيتي عنده وقلتي ليه واش بغيتي تخلص من حب الشباب، هذا ال produit غيحيدو لك في 7 ايام والله، وبقيتي كتحلف ليه وفي 7 ايام وتيقني وكذا وكذا. هنا دخلتي جميع les éléments العالميين. هذه هي structure عالمية معروفة فيها les éléments ال marketing كاملين، وفيها وزدت لكم هنا فيها حتى كلمات اللي كيبانوا انسانيين، اللي غيقولوا انسان عادي وكيبانوا حقيقيين وكيزيدوا ديك اللمسة الحقيقة على السكريبت. وهذا الشيء غادي تستخدم ال AI باش تزيدو. تقدر تمشي عند ال AI تقول ليها السكريبت اللي كتبت رجعي دخلي ليا فيه كلمات اللي كيرجعوا الانساني اكثر وكيزيد المشاعر، اللي كيزيدوا فيه المشاعر والانساني اكثر. داك التقلاب اللي درتي حتى هو غيعاونك باش تكون جمعتي واحد liste ديال كيفاش كيهضروا دوك الناس، les commentaires ديالهم، ال pain points ديالهم، المشاكل ديالهم، وغيعاونوك تقاد السكريبت احسن. المهم هنايا حنا درنا مثال ديال السكريبت، غنخليه حتى هو في هذا ال document. غادي نخلي لكم هذا ال document هذا في ال description باش تعاودوا تتبعوا معايا داكشي بالضبط. المهم احسن حاجة هو تفرج في الفيديو. انا كما قلت لكم ما بغيتش نجيب document موجود فيه اولا كبيرة اولا صغيرة الشرح وداكشي، بغيت نخرج داكشي اللي في راسي قدامكم هنايا باش تشوفوني كيفاش فكرت فيها وكيفاش وصلت لديك ال logique، باش تقدروا نتوما ماشي غير نفس الكلمات اللي استعملت ولا نفس داكشي اللي استعملت بالضبط، تقدروا تفكروا راسكم، تلقاو تفهموا غير ال logique ديال شنو هو الحوايج اللي كيبيعوا وكيخليو الناس يتيقوا، وتستعملوها بطريقتكم وتزيدوا من راسكم مع الاستعمال ال AI. راه ال AI احسن tool كاينه في العالم، حيتاش كاينين بزاف الناس اللي déjà صيفطوا لي message قالوا لي واش باقي كتثق في ال AI؟ واش انت اللي باقي ما كتعرفش تستعمل ال AI؟ هذا هو السؤال الحقيقي. الا تعلمتي تستعمل ال AI، انا عطيتك دابا structure ديال les bases ال marketing وال sales كاملين، ودرنا exemple ووريتك كيفاش هذه غتعاونك. شوف، في تبيع يكون عندك ال cost زوين، confirmation حسن والديليفري حسن. من ال creative، غير بال creative ال confirmation غتكون حسن والديليفري حسن. ال product وال landing page الا زدتي فيه كامل وغيطلع لك ديك ال AOV وغتطلع لك conversion rate. thank you page الا زدتي فيها هادشي غتكون عندك ال confirmation حسن والديليفري حسن. donc شباب، هذا هو ال part 1 ديال ال marketing vidéo اللي كنتو كتسناوه لمدة طويله. بغيتكم تقولوا لي واش استفدتوا في هذا الفيديو، خليو لي في les commentaires. واش الفيديو الجاي بغيتونا نديرو part 2 اللي ندوزو للتطبيق اكثر، نقادو فيديو UGC، نيديتيوه ونقادو branded store وكذا. المهم قولوا لي نتوما بالضبط شنو بغيتو يكون في الفيديو الجاي، واش branded store ولا ندوزو نقادو UGC ولا بالضبط شنو بغيتو. خليو شي commentaire وتابوناو باش ما تزقلوش ال part 2 ولا اي فيديو غيدار من بعد. السلام عليكم.